شوفوا يا ناس الدعم السريع، انتوا بتنشروا فيديوهات وبتروجوا لنفسكم انكم انتوا يا اخي ملائكة ملائكة، تمام؟ بتعاملوا عمل انساني و و و و لكن ليه ما قاعدين تنشروا لنفسكم الاعمال الشنيعة اللي انتوا بتعملوه؟ ليه؟ قاعدين تغتصبوا، قاعدين تنهبوا اموال المواطنين، قاعدين تكسروا اماكن، وقاعدين تخربوا، وقاعدين تعملوا اي حاجة كعبه. مالكم ما قاعدين تنشروا لنفسكم ده؟ مالكم؟ دايما بس عاملين نفسكم انتوا في شكل ملاك، ناس طيبين كده وكويسين و لا، انتوا ما كويسين، انتوا ما كويسين. انتوا يا اخي ناس يعني في يوم من الايام كنتوا مؤمنين، انتوا مؤمنين لكم البلد دي، مؤمنين لكم البلد دي، تمام؟ لكن انتوا ما قدرتوا تصونوا الامانة، ما قدرتوا تصونوا الامانة، طلعتوا غونه ومرتزقه وجبانين، تمام؟ وفيكم عملاء كمان، تمام؟ كيف تاني دايرين ترجعوا تقعدوا وسط الناس؟ كيف بس؟ كيف بس؟ وضحوا لنا، وضحوا لنا. اسالكم بالله، انتوا هسه تقارنوا نفسكم بالجيش؟ انتوا تقارنوا نفسكم بالجيش؟ انا انتوا كبني ادمين ما عندنا فيكم مشكلة، لكن يا اخي كمقدرات عسكرية والحاجات دي انتوا ما عندكم. لا، انتوا ما عندكم. لا، الجيش ده ما قدركم، الجيش ده ما قدركم يا دعامة، الجيش ده ما قدركم. وان شاء الله النصر لجيشنا ان شاء الله، ان شاء الله. لو الحرب دي اخذت وقت وطولت برضو، النصر لجيشنا، النصر لجيشنا. وما تحلموا، وما تحلموا انه يا اخي الشعب ده بيقيف معاكم. فيديوهاتكم اللي قاعدين تعملوه ده فيديوهات اونطه، انتوا قاعدين تمشوا للفئات، يعني الفئات الضعيفة، الناس اللي ما عارفينكم، تمام؟ تستغلوا ناس، تلقوا ناس يعني كبار في السن و تعملوا معاهم فيديوهات وعلى اساس انكم انتوا يا اخي بتقدموا لهم حاجات. وما انا داير اقول لكم كلام يا اخي، الناس اللي انتوا قاعدين تمشوا لهم ديل والله احتمال لو سالوهم قال لهم يا جماعة الكاكي ده بتاع منو؟ والله ما عارفينه، ما عارفينه. عشان كده ما تحلموا، ما تحلموا، ما تحلموا يا دعامة، ما تحلموا، ما تحلموا، وما تمثلوا يا اخي. كفاية تمثيل، كفاية تمثيل يا اخي. انتوا اغتصبتوا وسرقتوا ونهبتوا ودمرتوا البلد دمار. لقيت لكم يا اخي جياشي اغتصب، لقيت لكم يا اخي جياشي مشى نام في المستشفيات ولا ضرب له اطباء ولا عمل، ما في، ما في، ما في، ما في. قالوا الناس ديل ناس وطنيين وناس ابناء بلد بحق وحقيقة، ما كلام ساي، ما مرتزقة ولا جايبينهم ينفذ اجندة، لا، ديل ابناء البلد، ديل الناس اللي بيخافوا على البلد، ديل الناس المفروض يستلموا البلد، لكن ما انتوا يا دعم سريع. والله بصراحة كده لو انتوا بتفهموا، لو انتوا بتفهموا المفروض كان من بداية الحرب ده كان استسلمتوا وسلمتوا نفسكم، لكن ما بتفهموا، ما بتفهموا، ما بتفهموا، ما بتفهموا، ما بتفهموا. انتوا يعني داخلين في بحر خريق خريق، واذا ما لحقتوا نفسكم هتغرقوا كلكم، هتغرقوا كلكم، هتغرقوا كلكم. عشان كده يا ريت، يا ريت، يا ريت توعوا يا دعامة، يا ريت توعوا. موضوع انه تاني نتفق معاكم ده تاني خلاص، تاني ما في اتفاقيات، ما في بل زي البل، والبل ده بيستمر. كويس، اللي لحق فيكم نفسه اهلا وسهلا، ما لحقتوا نفسكم دي والله مشكلتكم، وشيلوا شيلتكم بس. والنصر حليفنا باذن الله تعالى، والنصر للشعب والاخوات المسلحة باذن الله تعالى، اذا شئتم ام ابيتم. ويلا يا اهلنا الطيبين، ده كان يعني ما اعرف اقول لكم شنو. المهم ربنا يحفظ الوطن ويحفظ البلاد ويحفظ العباد، ودمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جيش واحد، شعب واحد. دون كان تخلوا نحن ما بنخلوا نجيبه في محله شوقينا فيه ونبله.